نهار و35 دقيقة رجع لكم من جديد في ستار تايم. تسمعوا في الضحكة من الضحكة ذي نسامحوك ذا اللي يبينا ستار. سامحوني يا مان. مرحبا. جيت من سوسة وثم فايضة بريسك فايضة مش فايضة برشا من طرف الطريق وجافي نوتخ تروك سامحوني. انا سامحتك المستمعين ان شاء الله يسامحوك. مستمعين فهم ربي يسامحوني نعوضوا لكم. ميساج ان شاء الله بالوقت اللي مازال نحاولوا نحكيو في كل شيء. مرحبا بك امينه ستار. عرفناك في الاول هكا بوم هبطت التصويره امينه في الثنيه ملي كلمتني انت قلت يا ربي ماشي ستار تايم. ستار تايم سي بور لي ستار. قلت امينه انت اليوم فاش ستار ماكش ستار يا ما راهي ماشي بلاستي. قالت لي انت بلاستيك اجابه حذينا. اجا نقول لك ثم فيلم اسمه بورن ستار از بورن تاع ليدي غاغا وبرادلي كوبر. هي ستار از بورن اما انا ام بورن ستار من غير حلو جدمو حلو جدمو امينه بالحق خاطر ما نراش ثم النجوم اجا نقول لك لو فيت كو نخرج في التيلي يا با دو اتشيفمنت معناتها يا با اون فالور اجوتي معناتها باش انا ما نعتبرش روحي تواضع. لا مش تواضع هذه حقيقتي بالحق معناتها هو مفهوم النجم يختلف من عند واحد لواحد كل واحد كيفاش يشوف. اليوم الاكيد انك انت موجوده في الاعلام التونسي لمده في الاعلام التونسي نمثل المواطن. ساعات يقول يبعثوا لي دي ميساج انت ايش تعمل غاديك تو ني اكتريس ني مغنيه ني بريزونتاتريس ني خلينا واحده امين خلينا واحده تنفسر للناس كل شيء. انا جو نو مو كونسيدير بدلوا اسم البرنامج اي ستار تايم حلو ستار تايم. مرحبا بك في ستار تايم امينه ستار. امينه كما قلت لك عرفناك هكا بوم خرجت في المواقع التواصل الاجتماعي بنايه مزيانه بوم عملت بوم وقتها مترشحه في قائمة الورد في الوردانيين. من بعد سمعنا بيك التحقت بقناة الحوار التونسي في برنامج بالي ماسك. اليوم الأكيد أنك كرونيكوز مستشارة في المجلس البلدي. خليني نبدأ بالإعلام. الفراز نتاعك كلها باش تعاود تنظمها. C'est pas un bon j'ai fait la campagne électorale parce que moi j'ai la ça je l'ai dans la DN نتاعي. Donc j'étais très ambitieuse par rapport ça. Donc quand je commence par être députée par être معناتها في البلدية من بعد ديبوتي من بعد نطلع في ليزيشلون الكل نتاع. دونك بديت بالانتخابات البلدية. سامي فهري ما سبوتي وقتها خاطر j'ai fait une campagne très spontanée. Je n'ai rien sponsorisé sur les social media mais العباد عجبتهم على خاطر elle sort de l'ordinaire. Il y avait beaucoup de spontanéité فيها et c'est pas les campagnes que عم نعملوا فيها. Donc Semi Ferry وقتها ça coïncidait avec Semi. Il cherchait un profil d'une fille, d'une femme فهمت qui communique bien حسب ما هو إلى معناتها مزيانة coquette disant فهمت مزيانة إن شاء الله inside out. Donc quand il m'a contacté la première fois وقال لي avec Emin Gara مريم دبير وكل شيء أنا قلت له أنا راني Emin Gara كي نراه في التيلي معناتها نبدل. أنا سيتي أكثر واحد نكره اليوم أكثر واحد نحبه معناتها فهمت. قال لي ليه سي معناتها la famille elle représente la femme معناتها le groupe il représente la famille tunisienne. Tu as la Mariam Daber la fille اللي هكا فلفل جاي ثم سونيا الدهماني المراه كي تري ساج انت entre les deux يا بعلوش. وقتها بدا يقنع فيا هكاكا. دونك انا هكاكا كيفاش اقتنعت ودخلت في بالي ماسك ومن بعد قعدت ودخلت في بالي ماسك واليوم بعد 3 مواسم. توا جو نو سوي با كرونيكوز. Je suis une invitée qui m'enقول لهم توا je suis pas chroniqueuse parce que moi j'ai pas de contrat معناتها ني avec حوار ني حتى شي. حوار سي عائلتي فهمت. Je suis une invitée permanente معناتها نمشي للحوار كايني باش نمشي نشرب قهوه مع اصحابي. ماهيش خدمه بالنسبه لي كانك موجوده في جديتو. سي بور سيت ريزون قلت لهم انا جو نو في با دو كونترا باسكو ماهيش خدمه. اكتشفت كو فينالمون اتر لا تيلي خاطر جو نو جو بون مش على معناتها العباد الاخرين يجوا ان رول. انا هوايه لقيتها نمشي كايني باش نشرب قهوه مع اصحابي باش نحكي حاجات اللي انا جو لي بونس ريالمون ما نحضر حتى شيء. نمشي نقعد ساعتين معاهم ونروح للدار. بعد 3 مواسم امينه خليني نكمل لك سؤالي. خليني نكمل السؤال. بالي ماسك جودي تو 1 جودي تو 2 كيفاش تقيم روحك ككرونيكوز؟ راضيه على مردودك؟
هاني قلت لك ساعه الحاجه كانفيتي بيرمانونت. انت كرونيكوز تعطي رايك شنو معناها ديفينيسيون تاع كرونيكوز؟ انا بور موا معناتها انا حسب لو ستاتيو نتاع الخدمه فهمت معناتها سي با بيجوراتيف. راهو نحترم لي كرونيكور الاخرين الكل. كيفاش نقيم روحي؟ مش انا باش نقيم روحي، العباد اللي باش يقيموني. انا ما نقيمش روحي. انا I am myself. تنجم كمان تشوفوني غلطت في حاجه زدت في حاجه. اول ما دخلت قال لي بي يور سيلف. مانيش باش نجي نعمل شويه لني شعبويه سور لو بلاتو. انا جو دي سكو جو بونس. سامي قلت جابك على خاطر حبيت تبدل نظره التلفزه المجتمع للمشاهدين اي اللي هما يجيبوا يمكن دي انستغراموز بنات تقاهم. انا نكمل لك امينه خليني نكمل لك ممكن الوقت ضايع عليك. لا ما تخافش نحاولوا نسالوا الاسئله الكل. أمينة معناها جيت باش تبدل هاكا أنت بنية مثقفة عندك نيفو انتلكتويل محترم مزيانة كوكيت كما قلت. هل نجحت انك بدلت نظره المشاهدين سامي فهري جايبني على خاطر احنا عندنا في تونس دي كليشيه. المراه المزيانه ماهيش مثقفه والمراه اللي لاباس عليها كيف ماهيش مثقفه. لا فام امبيسيوز لازمها تستعمل دوتر مويان باش توصل. عندنا هكا عندنا دي بريجوجي اي عندنا دي كليشي في تونس عملناهم. سامي وقتها قا اون معناتها اون كومبينيزون اوبتيمال سي با اون دعوه راني فهمت. مي جي بنت العائله اللي قريت فهمت اللي جيتي امبيسيوز اللي انا كان بابا ما نجيب 16 امي ما تضربني فهمت. القرايه عندنا معناتها احنا في الدار مقدسه فهمت اللي لابسه عليها. مي انا بنت تيران وحتى حد ما يعلى في عيني وحتى حد ما ينزل في عيني. بدلت نظره المشاهدين ملول ما قبلونيش ملول ما قبلونيش. ودايوغ فما حتى مناشطين وصحفيين وكل شيء قالوا هذه اللي باراشوتي ونعرفوا كيفاش يدخلوا هذوما اشكال قالوا هكا انتر غيمي. جو فو با سيتي لي نون من هاري خطا جليسي نعرفوا الاشكال هذوما كيفاش جابك سامي الفاري بونتو في مالك قناه التاسعه. هذوكم اصحاب العقول البسيطه فهمت. مالك قناه التاسعه هو نحترمه سي مون اكس ماري اي نحترمه وما عندي مع حتى مشكله وما عندي مع حتى. كلمتك كي جاتك البروبوزيسيون؟ علين كلام فيه كلمته قلت له راني باش نكون في قناه الحوار التونسي والا بعد ما راك كلمك؟ احنا زوج مطلقين من 2016 معناتها. الغولاسيون تقطعت صح عسام بالقدر. اما ما عندوش علاش باش يدخل في حياتي ولا باش نطلب راوي في حد شيء. دونك انا ما ضريتش روحي وما ضريتش عائلتي في اون ديسيجن هو المكتوب وفي ما بيناتنا ان 2016. اليوم ما نذكروش بالشر نذكروا كان بالخير مي هذاك مكتوب. مي ما عنديش علاش انا نشاور كان امي وبابا. قلت انه امين قاره كنت ما تحبوش ما تقبلوش البرامج بالنسبه لك يمكن كما برشا يمكن بعض الناس يعتبروها تافهه برنامج ما يعطيش اضافه للمشاهدين. صحيح. بعد ما وليت فيه بعد ما وليت فيه انا بعد ما ساعه اجي نقول لك انا دخلت مع امين قاره يافي موا يافي سونيا دهميني بون طارق بعلوش وكل شيء سي لي جوموريست معناتها زياد المكي سي زياد المكي معناتها هيم سيلف سي زياد نعرفوا احنا يبورت با ماسك معناتها ساعات يعمل شويه شعبويه في الماتينال نتاعكم دايوغ ديما نقولوا في الماتينال نتاعنا وفي بالي في جوديتو ما يعملش شعبويه يعمل نعطي على راسه. مي احنا انا ام دوينغ ماي بيست غاديكا باش اجي نقول لك انا بنت المدرسه العموميه باهي معناتها قريت مدرسه عموميه بعد قريت معهد نموذجي في تونس. لا باساس اللي يحكيوا عليها انا جو لا تروف با انا في سورتو في جو دي تو معناتها ما تقولش انت امينه انا عندي نيفو انتلكتويل مثقفه مراه اعمال تبارك الله عليك ساعات تحكي وفي مواضيع تافهه عندنا اش نعمل هوني فاش نحكي. هو سي اون ايميسيون دو ديفيرتيسمون. احنا مانيش في تونس اليوم ولا في رونديفو نوف ماهوش برنامج معناتها سياسي ولا برنامج تري سيريو. احنا في ديفيرتيسمون. احنا كايننا قاعدين في عائله ونشربوا في كاستي. المثقف يحكي كما يحب اللي يلعب يحكي كما يحب اليوموريست يحكي كما يحب. نعيمه الجميني قامه من قامات المسرح والتمثيل وكل شيء سي نعنوعه كما امنا كيف تحكي اللي تحب. دونك سامحني جماعه شو تحبوا تحكيوا على افلاطون من مصباح لليل. حطيت شروط قبل ما تلتحق بالفريق قلت راهو فما هكا وهكا وهكا ما لازمهمش دي لينيو روج. ايش نقول لك انا غاديكا ما حطيت حتى شروط على خاطر قلت لكم راني في عائلتي معناتها امين ما يجبرش عليا شنو باش نقول شنو ما باش نقول.
نقولش ني إدارة القناة ما عندهاش وانا كيما نحب نحكي اجا نقول لك العبد لسانه صيانو كيما يقول اذا سانو اذا كيفاش تتقال هي في الامثال ذاك هو اذا سانو صانك ذاك هو دونك انت وكيفاش تتخرج الكلمه من فمك ثم كلام تتحاسب عليه كان خرجته وكان ما خرجتوش حد ما يجيك داير عمرك ما تراني انا ندخل في العرك كان اكس تعارك مع زيد ما نعطيش راي خاطر حاجه ما تهمنيش جبت على زيد ما كي توجه ما تتغشش منه ساعات كي يستفزك ولا يجبد لك على عمليه التجميل زيد خويا صغير ما فريمون ما يقلقنيش رايه اللي يقول ونضحك كنت نضحك مع زيد وفي الدنيا هكاك راهو معناتها ما ثم دي مي فولورز في انستغرام امين عملوا خلي يحكي ضرني كحكي نقصني من قيمتي فهمت ما هذاك هو زيتون متصالحه انت امينه عادي تقول عملت عمليه تجميل ما يقلقش ما ينقص منك شيء ما ينقص من اجي نقول لك ثم انا لي ليني روج نتاعي سي ما دينيتي فهمت اون فوا واحد يتخلي في الشرف نتاعي ولا يمس لي عائلتي باشاعات ولا حاجات اللي تمس من شرف العائله هذيك سي ما ليني روج مي سينو قولوا لي حب في اواخر برنامج جديتو تغيبت انت وقالوا انه فما كلام تقال انه قناه الحوار التونسي استغنت على امينه ستا والا امينه ستا فضلت الاعداد نتاعك ما خدمش الخدمه نتاعها مش في اواخر جديتو في جات في بيريود عاملين سيتي نوفمبر ديسمبر اي في بيريود معينه اول جديتو عاملين يمكن باهي غلطت اواخر جديتو سي جوان معناها جيتني مخر امينه سي نورمال باش نغلط في فتره معينه انت خرجت من جديتو وقتها جاوك تهم من يوسف شوشو ليك ولوالدك ربي يخلص وحله ان شاء الله قالوا انه قناه الحوار التونسي استغنوا على امينه ستا فاجي نقول لك عائلتك ما تستغنيش عليك انا ديما نقول قناه الحوار سي با اون قناه معناتها سي عائلتي بالعكس انا وقتها جبت روحي جاو اشاعات والناس في اللي غايه في نفس يعقوب خرجوا امينه ستا معناتها انترديت دو فواياجي ودرا شنو وبابا وقتها سا كوانسيدي افيك بابا توقف كل شيء انا جي في ان بتي ريكول انا انسانه اللي وقتها نحب ندخل في مجموعه ما نحبش ندخل مون باسيف معايا جو في تري انرجي معناتها تري بوزيتيف فهمت اي تري انرجيك باش ندخل مون باسيف كم كوا انا عندي تهم لا ما عندي حتى تهمه سيتي اشاعات ان قلت لك في لغايه واذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا دونك انا جبت روحي كالشهرين هذوكم باش نعدل المقاله فهمت خاطر ما نحبش ندخل غاديكا والناس يقولوا ذاك الاعلام يبيض فيها ولا لا وخرت شويه مصلحتك ومصلحه القناه اكثر من مصلحتي انا خاطر انا وقتها كنت نجم كل ما تعدى جو في ترانسميتر دي ميساج معناتها فهمت لا انا لمصلحه القناه وخرت فهمت تنفست ديجا انا ارتحت شويه خاطر الاشاعات خايبين ياسر وصل معناتها رئيس دوله يوصل يمشي للواردانيين اللي هي ما مشى لها من عهد بورقيبه ما مشى لها حتى حد باش يشوف مع بخازن السلاح اللي هي اكبر اشاعه صارت في تونس اليوم وحتى واحد ما خرج وقال لي معناتها طلعت اشاعه في الاخر دونك انا جبت روحي فهمت حمايه جوديتو والقناه من بعد كي لقيتها اون فاغ وتعديت عاودت رجعت مازلنا مكملين معك امينه ستا نخرجوا فاصل صغير وراجعين في ستار تايم قضايا هزت الرأي العام التونسي أحكام بالسجن وعقوبات الناس غلطت وخلصت وناس اللي عملت يدها ولثقها قال لي انت دار فيك المراه نمرو 20 من النساء اللي تحايل عليهم باسمي انا عام كامل ماني هارب قعدتني ومرتي وحكينا نقدم روحي ما نعديش مكتب من ربي ونروح يا اما نطلع لليبيا عائلات خسرت اقرب الناس ليها في جرائم بشعه نرجع لحيثياتها وتفاصيلها ما نجمش نعري روحي ورس بنتي يقول لي انا مراش راه جميعتي هما باش يشوفوا ما سيبني الا ما قال من نصفي قلبي تقسم وقت نصفي جناحي تقص نصفي روحي بالرسمي وحدي ما عندي حد اسمعونا كل سبت وأحد من مالي ساعتين المثلاثة في نهج تريبيونال الانترفيو مع جيهان بن عبد الله على إيفام أحلى راديو. يس لقيتها كريستالين تهدي لكم في جميع نقاط البيع وفي كل ستيكة إتر ونص الدبوزة 6 بليش. كريستالين أحسن ما تختار. هذا العرض صالح في حدود الكميات المتوفرة. ستار تايم مع أميمة
رجعنا لكم من جديد. مازالت بحثنا أمينة ستا. قبل الفاصل حكينا على التهم اللي جاتك من يوسف شوشو، قلت انه اخترت انك تبعد ولمصلحه القناه ولمصلحتك انت. نتفكر في تصريح ليك قلت بابا وصاني قال لي ما تشكيش بيه، يقعد شهر ولا شهرين ويخرج وينتقم يمكن، وذاك علاش انت خفت. في فكره سامي الفاري. في فكره سامي الفاري صحيح. اليوم حسب ما نعرف انك شكيت بيه ديرنييرمون. تعرف على انا ملول مازلت وقتها كلها فاك دي رومور وكل شيء. بابا خاف عليا وكل شيء، قال لي فك علينا تشكي بيه اليوم 3 4 5 اخرين باش يرجع لو كو. من بعد برشا عباد حكيت مع برشا عباد وكل شيء، قالوا لي وانا نحب ديما نخلي عرضي نظيف، وقالوا لي امينه راه كان ما تشكيش. هذايا سي عباد يفهموا في القانون وكل شيء، راك انت تسمى متواطئه. فهمت؟ اشكي حتى باش تشكي معناتها باش توري اللي انت توي كونتر الحاجات اللي مش الصمت في المجتمع نتاعنا مش كل ديما باهي، خاطر يقول لك ساعات لو سيلونس توا يفي باسي لي لا. شكيت باش نوري اللي انا اللي قالوا الكل هذاك راني انا معترضه عليه. في قلبي ما حبيتش، اما بور لا فورم شكيت باش ننظف اللي ما سمعتش كلام بابا. ما سمعتش كلام بور اون فوا، سي لا سول فوا ما سمعتش كلام بابا. ما في بالوش دايوغ ما قلتلوش. مازلت كي لو يسمع اللي انت شكيت باش يتغشش ولا مش باش يتغش عليك؟ تو يتفهمك. مازلت كي احتفلت بعامين في قناه الحوار التونسي قلت انه مع عائلتي لو 15 نوفمبر. تعتبر سامي الفهري عنده الفضل اليوم انه أمينة ستا معروفه؟ أمينة ستا عندها ناس تحبها تتبعها، عندها 1 مليون دابوني سور انستغرام. بي عنده الفضل اللي أمينة ستا ناس حبتها، خاطر انا لا نوتوريتي ولا عرفتني سيتي با ان اوبجيكتيف معناتها ولا اون فان اون سوا باش تحبني. فهمت؟ عنده الفضل اللي هو خاطر انا قبل عمري ما كنت نخمم في الاعلام باش ندخل له في حياتي، ما تعدتليش معناتها اعلام باش ندخل له. دونك عنده الفضل اللي هو دخلني في الاعلام وعرفت برشا حاجات ناس باهيين. فهمت؟ اي سورتو كو تعلمت انا جي في دي فورماسيون اون بابليك سبيكينغ وكل شيء، مي كنت نرفس الحقيقه. فهمت؟ كنت حاضر روحك للسياسه كما قلت. اي مش ديما نحضر، وانا ديما نعرف في السياسه راه معناتها كي تحب نحكيو على السياسه نحكيو على السياسه. دونك عنده الفضل اللي الناس حبتني، وعنده الفضل اللي هو كسر لي كليشيه. فهمت؟ خاطر قلت لك من الاول ما قبلونيش الناس. هذه خاطرها لاباس عليها، دونك هذه تدخل ترزع خاطر بالوجوه خاطرها لاباس عليها، وهذه ديما من الاول يقولوا لي البورت ان ماسك واني با سبونتاني وعامله بيرسوناج لروحها مش هذيك هي. فهمت؟ توا ابخي 3 ans نحس كو العباد فهموا أمينة وعرفوا أمينة. اي مون انستغرام ايت اون معناتها اي لا بروف. انا جو سوي سويفي اكثر من البنات comme رجال de 1. De 2 dépasser les 1 million sans pour autant faire des buzz ولا نحترم الناس الكل. راهو تعتبر روحك مثال؟ نحترم الناس الكل دقيقه. اما انا جي ديباسي لي 1 مليون وما حطيتش لي بيكيني وما حطيتش سهريتي وما حطيتش لي مارك جو بورت وما حطيتش وين نمشي نعمل شوبينغ. العباد يتبعوني بور امينه لا في انا جو مي تورا جو مي اون سيتاسيون جو مي شعر جو مي قطوسه جو مي بوبيل مصطفى الإيغا جو مي تو مي j'expose pas ma vie très personnelle et je trouve que c'est une preuve que مجتمعنا راهو مش كما يحكيو الناس الكل راهو مجتمع تافه ولا وشوف في التافهه. ديما نحترم راهو الناس الكل. فهمت؟ مي اليوم انستغرام هكاكا مع une fille qui fait pas le buzz et surtout تعرف le nombre de messages que je reçois et c'est ça mon bonheur et c'est ça la rémunération نتاعي. وقت اللي des jeunes filles يقولوا لي tu es mon idole مش معناتها انا je suis la fille parfaite, je suis pas la fille parfaite. فهمت؟ اما تقول لي والله نحب نولي نعرف نتكلم كيفك، قول لي كيفاش نقرا باش نولي انا نجم جو ريبون مؤثره وليت. فهمت؟ مؤثره دون لو بون سونس. وين راهو ديما جيفولو معناتها ديما نقرا راهو ديما نحب نعرف. فهمت؟ دونك أمينة هذاك احسن ميساج عندي. وقت اللي اقترح عليك سامي الفهري نعرفك اللي انت وقتها ربي يخلص وحله، وقت اللي انت اقترح عليك انت عندك طموح سياسي تحب تطلع في السياسه تدخل في السياسه. ما خفتش وقتها؟ قلت سيب عليا قناة الحوار التونسي اوكي قناة ناجحة، قناة فيها نسبة مشاهدة كبيرة، لكن من أكثر القنوات اللي تتعرض للنقد، من أكثر القنوات احنا عندنا 3 كلمات يسبوها. احنا عندنا أكثر 3 كلمات مانيش فاهمينها في تونس، مش مانيش فاهمينها، حاطينهم تري بيجوراتيف اللي هما شنو؟ السياسة والمصلحة واللوبي. كي تقول السياسة كأنك سبيت ولا مصلحة ولا لوبي. أنا كان نحكي توا معاك ونكش عليك، أول حاجة باش تقولي لي شنو؟ تقولي أمينة احكي معايا بالسياسه.
بالسياسه كلمه باهيه معناتها حسن كلامك، حسن نطقك، حسن لسانك معايا. السياسه في المجتمع تعريف عمرنا ما عرفناها. السياسه هي تحسين الحياة في المجتمع، تحسين حياة الشعوب. هذه هي السياسة. السياسة مش كرسي راه ولا غدوة نولي نائبة ولا منصب ولا وزارة ولا رئيس دولة، هي تحسين الحياة. فهمت؟ هذه سي لا ديفينيسيون بور موا نتاع السياسه. دونك انا سي السياسه عندي في اللدين. انا جدي عبد الله فرحات مش جدي بالدم، على خاطر هو ربى امي ما جابش صغار، شدوا 3 وزارات عند الحبيب بورقيبه. دونك جو لي السياسه. وانا حتى كي نحكي معك تو نعرف في السياسه راه خاطر انا جو شيرش توجور تغيير العقليات. شنو معناتها انت تخمم حاجه غلطه اجي نصحها. تعرف شكون نجاوبهم الناس سور انستغرام؟ اللي يسبوني اللي يشكروني ما سبوهمش، عاد تقول لهم ميرسي. اللي يسبوني نحب نجاوبهم باش نحاول نبدل العقليه. اي سي سا لا فري سياسه. يعني اعتبرت قناه الحوار حسب ما فهمت وسيله انك تبدل العقليات. صحيت وسيله باش نوصل ان ميساج بدل راهو الاسلام. حكيت على جي في اون كرونيك برك الله كلموني الاف عباد قالوا لي على الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى الاسلام. وانا حكيت على الرسول وعلى الاسلام كما قريناه في المدرسه العموميه. راهو مش حليت كتاب قران باش نحكي عليه ولا مشيت للشيوخه. فهمت؟ على خاطر احنا في تونس نحس فما الحاجه ولينا نجبدوها للاكستريم. يا نحكيو على الاسلام المتزمت يا فيري اوبن مايندد، يا نحكيو على لي مامون سيليباتير ونحاميو عليهم ولا نسبوهم ياسر. فهمت؟ دونك ديما سي لا مونتاليتي موديري في الوسط أبلة حكمة اللي قاعدة نراها فيها سور يوتيوب ولا في باجك انت قاعدة فما تفاعل كبير. في المقابل توا نجم واحد يسال امينه باش نقول لك ابله حكمت يقول لك امينه شكون هي باش تعطيني المواعظ والا العبر وباش تجي تنصحني وتقول لي شنو نعمل وما نعملش. انا في ابله حكمت ساعات حد ما يكتب لي نكتب كان وحدي. ابله حكمت كيف بارمي لي ريمونيراسيون كو جي في الحوار على خاطر كي يجي نكتب فيها كتاخذ لي ساعه غير ربع نص ساعه ما بيني وبين روحي ونرتاح برشا كي نكتب ابله حكمت. انا مواطنه عاديه ومانيش نعطي في المواعظ لحتى حد. انا اخر ابله حكمت على في مشيت دخلت بيني وبين روحي وصفت دمرت حبيت ودمرت. عندي شكون مرض ومات، عندي شكون ماهوش اون ليبرتي. اما وقفت على ساقيا خاطر امينه اوجور دوجوردي ماهيش امينه نتاع عام 2019 خاطر تقويت وعرفت شكون حبني شكون ما حبنيش وعرفت شكون كان يحبني على مصلحه شكون ما يحبنيش على مصلحه. دونك انا قبل حكمت سيت اوت اوف ماي اكسبيرينس. الوقت كي حكيت على الوقت كيف كومون انا جو بيرسيفي الوقت. فهمت؟ بون الاسلام سيتي تري كريتيك باش نحكي عليه اوروزمون ما زلقتش على اليمين ولا على اليسار. فهمت؟ مي قبل ما نعطيش مواعظ انا ديما نقول شنو معناتها الخطايا ولا الاخطاء ولا لي لاكون اللي تجم يصير لنا ولا وشنو لازمنا نتعلموا كيما بابا رباني وكيما قريت. اما شو با لا في بارفيت معناتها انا نغلط وندمدم ونطيح وناكل على راسي ونقف. وديما تتاثر وما فماش لا فام لا بيرسون ديما تتاثر في ابله حكمه. ديما كل مره تختار موضوع يمكن انت عشته لدرجه انك توصلوا للناس انا ما فما كان تو ستاج التنين ما صارليش معناتها الدمار نتاع العالم الكل معناتها المشاكل عرفتها. دونك سي نورمال كي باش نحكي عن نجاح باش نتاثر على خاطر نجاح احنا اون كيف لازمنا واحنا صغار لازمنا نقرا ولازمك ما تجيبش 16 وانا بنتي سي بيلوت 4 سنين ادخل في ليسي بيلوت راهو وتعرف شنو كيفاش كلاشوني قبل جيتي مرفوضه شويه العوام الاولانيين انت لاباس عليك علاش تقرا. فهمت مثلا نعطيك لي مونتاليتي. فهمت؟ دونك نحكي عن نجاح انا تعبت باش ننجح في الانتخابات البلديه جو باسي توت لي نوي نبكي راه تعبت. اما في انتخابات تحب تنجح وعندكش دي مويان برشا دي مويان مينيم خاطر احنا اون لي كونجولي معناتها الناس خلوني ندز فيهم بالركبه عليه. نجاح راك تبكي عليه برشا باش تنجح. كي تحكي على الوقت انا عرست وطلقت اما كي تجي تقول لي كاسكو تو ريغريت الوقت الضايع. دونك انا جي غاليري على الوقت الضايع. باش تحكي معايا على الاسلام انا من عائله امي متدينه اما بابا فيري اوبن مايندد. دونك نعرف معناتها ثم
معناتها نحس بيهم المواضيع وما نختارش موضوع ما نحسش فيه خاطر مانيش جو سوري با اكرير. وحكيت على الوقت والوقت قاعد يزرب فينا وانا جيت مأخر. وانت جيت مأخر توا ريم البنا ما تغشاش علينا كي ناخذوا درجين اخرين معاك. ريم تعطينا درجين نعوضهم لك فيها. نخرجوا نقعدوا نشكروا فيهم في ريم هكا. ريم البنا بعد شوي باش تكون حاضره بحثنا نخرجوا اخبار وراجعين نكملوا مع امينه ستار. ستار تايم